مخطوف ده خالص بقى، زحمه ونسوان وعيال صغيره وحاجه تقرف. احنا عجل على الطريق، لو ما احترمتوش مش هيحترمك. كنت بعدي قرب المغربيه كده لقيت عربيه راكنه، فجاه لقيتها معديه من جنبي وبتعلن شعرها. وانت عملت ايه؟ سبك جاله فيك اللي ما ينجال، قلت ناس جليلة الأصل. أنا لسه ما خلصت. لعب شارب ولا حداد؟ لا أنا ما بخلصش يا بهيم يا ابن البهايم. في إيه؟ هتزعل الظابط؟ يا راجل العيال ما بتتولد ما تنساش نفس. يا عم كنا لقينا عمارة. أنا أبو صدارة ما ينفع عني. ده غربتك انت وهو زي الخرم وفاضي. ده انا مصدوم يا ولاد الجن. طب ما بيرضى هيوصل ولا هيوصل؟ ده انا مصدوم.